سلام سلام حبوباتي، le plaisir est pour moi. جيتكم بعد غياب طويل، سامحوني سامحوني حبوباتي، ما قدرتش نحكي، ما قدرتش نهضر، ما j'avais pas le courage باش نمد صوتي، كنت في حاله لا يرثى لها، وقلت نرجع لحبوباتي هما اللي نحيو عليا الحزن، نحيو عليا كلش. انا رحت القهيوه، الله الله تبيا متاع صاحبتي وحبيبتي واختي انا امونه وبنتها ذكرى، دات ال BEM، ربي يفرحها وربي يعطيها. قاموا بينا يا البنات، هزونا فوق راسهم. نبداو بسم الله على بركة الله. هذه مقتطفات مع الاول ونكمل لكم. هادم الحلاوات اللي دارتهم، مقرود، مخبز، مسكوتش، ودارته لنا قريوش، كلش كلش كل خير دارته بيدها، الله يعطيها الصحة. واختها يما العزيزة هي اللي دارت لها les salés، عاونت مع ما لقات ما دير اختها، قربت تهزنا فوق راسها. نقول لكم الصراحة سامحوني، راني شفت اللي يقوم بالناس وما شفتش كيفكم، يعطيكم الصحة. حطت لنا هنا المسكوتشو، قلت لكم les salés هاي، حطت لنا هذوكا مع ال jus، حطت لنا مسكوتشو مع الحليبه سخونة تهبل الله الله. ومن بعد القهوة، تشربي قهوة؟ قلت لهم bien sûr، قهوة طلع ال moral. هام لكم الحلاوات تاعها، ربي يكمل لها والعقوبة الباك تبنياتها الاخرين. وهنا ورا القهوة حطت لنا الرفيس سخون والبن، الله الله. شوف الكاس كيف ما هو معمر قباله، كيما تشبعي قبل ما تاكليه. هذا الكيسان شريناه مع بعضنا احنا انا وياها من الحانوت، هي على بالها تتفكر. وهنا بدينا، درت لنا قعدة spéciale في l'autre côté في الصالون تاعها، درت لنا مكسرات انا وصحاباتنا تلمينا، مكسرات، الشيبس، الشوكولا مومنت، ما عندي ما نحكي لكم. وكملناها بقصره، يعني تنحي على البال الخط، نحينا على بالنا روعه، on dirait on est chez nous، اقسم بالله. شوفوا معايا حبوباتي، هاي ليكم دارت لنا بنتها هذه، ربي ان شاء الله يعطيها ما تمنى. ذكرى دارت لنا ال flan، الله الله بردنا بيه على الاخر، حاجة باردة. واش نقول لكم في السخانه ديكا هذا ما يفيد صراحة. المهم روحت لطويرتي، كملنا نهاير. le lendemain là après le lendemain رحنا طريق تاع حبيبه خلاف، وزدنا تلمينا كيف كيف le même groupe، درت لنا des salés، هاي بيتزا وهذوك les quiches، ودرت لنا معاهم jus. هذه الدخلة البنات بارد، درت لنا سفنج هذا spécialement تاع الصوايب كيما نقول انا. وهاي ليكم الحلاوات شوفوهم بزاف، مخبز، غريبيه، كلش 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 شي بالطبع والشان، الحق تاع ربي. هاي ليكم هنايا les gâteaux تاع الشوكولا، نعطيهم لكم من الفوق باش تشوفوهم هنا، باش تديو une idée برك على واش يديروا الناس في القهاوي تاعهم. ناس الشرق والقلميه تقدروا ديروا كيفنا احنا، هكا نودوا الناس، احنا نكرموهم، احنا كيما هكا. هاي ليكم هذا تانا une table وحدها كيف كيف محطوط في الطابليه. شوفوا le décor، هاي ليكم la décoration دارتها بنيتها، ربي يفتح عليها حتى هي. شربت حليبه سخونة هنا مع السفنج، الله الله. après ما قدرتش نصور الباقي كل، كنا زاهيين نشطحوا. هاو الرفيس حطت لنا هنا بردنا، حطت لنا les crêpes فيهم، دوك نعطي لكم واش فيه نص مع البنات. رفيس دايوغ معاه البن، البينة كيما قلت لكم toujours باردة. حنا القوالمه لازم نديروا الرفيس والبن في الصوايب تاعنا. شوفوا معايا رفيس يهبل، حتى انا بنين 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 يسخف الحق تاع ربي. هنايا قلت لكم هاي ليكم، فيه cerises، فيه شوكولا، فيها ديكور، فيها يهبل من تحت، فيه les fruits هيك des petits morceaux. وهنا احنا في الليل مروحين، هاي ليكم بوشهرين كيفاه ولات. حبيت نعتلكم باللي راهم في اللمسات الاخيرة، هاي ما بقالهاش وتحل بوشهرين في البوليس، سامحوني pardon. نحبكم البنات، نموت عليكم وتوحشتكم، ودعموني وما تنساوش ال like وال j'aime. نحط لكم الصايبات تاعنا كيف ما الحطات تاعنا، كيف ما الزهو تاعنا، كيف ما القعدات تاعنا، كيف ما القلميات. نحبكم نموت عليكم. سلام سلام حبوباتي.